اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم الطف بهم كما لطفوا بنا، وبرهم كما بروا بنا، وتحنن عليهم كما تحننوا لنا، وانظر لهم بعين الرحمة والرضوان. اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم من كان منهم حيا فأعنا على بره وطاعته والإحسان إليه، ونعوذ بك من العقوق والجحود. ومن كان منهم ميتا فاغفر له وارحمه، وتجاوز عن سيئاته، واجعل قبره روضة من رياض الجنة يا أرحم الراحمين.